هو اني حتى افيدك لازم تسمع هاي النقاط على حارق الدهون. ليش لازم انت كمبتدئ بالبداية تاخذ حارق الدهون ويا النظام الغذائي مالتك؟ انا دا احكي على حارق الدهون، ما دا احكي على المنحفات، ثاني يعوفن على صفحة. حارق الدهون، انت جاي من عملية metabolism جدا بطيئه، الايض الغذائي كله مالتك مال metabolism صفر، دهون عندك عالية ودهونك اللي بالدم همينه عالية، واقع ممكن بوهم السكر وبوهم الانسولين، وعندك هواية شغلات بجسمك. فلذلك حتى تتخلص من عندها وانت شخصيا تشوف نتائج حلوة كل اسبوع، لازم تحسن من هذول. هسه انت مريض راسك يوجعك، اكيد راح تاخذ دواء. نفس الحالة اعتبرها، انت عندك مرض اللي هو مرض السمنة والدهون المتراكمة اللي عندك اللي صار لها سنين. لازم انا اول ما اجي، حتى لو اني مبتدئ، لازم.